السلام عليكم شباب. نادي ريال مدريد هذا الموسم ينافس على 7 بطولات: كأس العالم للأندية، كأس القارات، دوري أبطال أوروبا، كأس السوبر الأوروبي، والدوري الأسباني، وكأس الملك الأسباني، وكأس السوبر الأسباني. 7 بطولات ينافس عليها. تخيل لو نادي ريال مدريد حقق ذني البطولات 7 هذا الموسم. اكثر شغله نستفيد من عندها انه جمهور برشلونة من تقول له انت هذا الموسم كل شيء ما حققته وموسمك صفر، راح يقول لك لا، السداسيه عندنا. هي السداسيه صار لها 15 سنة، من 2009 لسه يسولفون بيها. عندك نادي بايرن ميونخ هم حقق سداسيه وقبل 4 سنوات، يعني بال 2020، مو بعيدة، وما يسولفون بيها مثل ما جماهير برشلونة يسولفون بالسداسيه مالتها. قصدي السادس، اللقب السادس بدوري الابطال. هذا الموسم سداسيه محجوزة لنا، سداسيه لنا من هسه، اخذ هذا تصريح، سداسيه موسم. بما ان الدور اقترب، احب انصح جمهور برشلونة نصيحة: لا تتسرع وتقول سداسيه وتصرح وما اعرف شنو. صحيح بالوديات فريقك جيد.